السلام عليكم الاخوان، تحياتي لكم من القلب الخالص. مرحبا بكم في فيديو جديد وموديل جديد. كما القاعدة ديما الجديد. هذا كارون الاسم ديالو شهده، هو رومي كيخدم هكا في الحيط ولا faux plafond. الا كنتي باغي تخدم مثلا بيت النعاس ورا الناموسيه يجيك زوين، تعمر به الحيط كامل، تحط عليه الظهر ديال الناموسيه كيجي زوين بزاف. كما شفتو حركنا العجنه وخويتها في ال carreau. دابا كنحكو مزيان بصباع هكا باش ما يجيش فيه ال siffleur. وال siffleur راه الاخوان راه هو التقابي اللي كيجي في الزواق، خاص داك التقابي ما يكونوش باش تجي ال pièce finie وزوينه. ملي كتحكو تسالي تزيد شوية ديال القبص وتالي تخبط ال carreau مزيان هكا. هذا راه ما كيحتاج لا régla لا والو حيت ما كيعوجش، ماشي بحال باكيط ولا كورنيزه ضروري خاصك دير ليه régla. هذا ما كيعوج ما والو. بعد ما حكينا ال carreau ديال الشهده رومي وخبطنا ال pièce مزيان ودرقنا الزواق بالقبص، دابا كندوزو المرحلة ديال ال filasse. ال filasse غادي نحكو نحطوه ونحكوه مزيان وندخلو ال filasse الكبير اللي باقي خارج بيدينا، ومن بعد راه كندوزو raclette كنفينيو ال pièce. شكرا لكم بزاف الاخوان على ال support ديالكم والكومونتيرات الزوينين وال partage، شكرا بزاف. من بعد ما دخلنا ال filasse كندوزو للمرحلة الاخيرة، couche الثالث. كنسرحو القبص مزيان، نقادوه بيدينا تتسرح. نحطو السطيل ديالنا ونسرحو الكبايص اللي قالت لكم الاخوان. راه هي هادي العجنه، راه من تكون عندك pièce وحده كدير العجنه شوية صحيحه، من يكون عندك بزاف ديال ال pièces مثلا 3 ولا 2 على حساب شد عبارك في التحراك. اخوان ضروري دوز على الجلدة في الجناب باش ما يجيش العفن ويطيح الكبس درت لك الطابله وجدت لك حوايجك كلشي، تنقى يديك هكايا باش من تشد المنشار ما يتزبقش لك من يدك، حيت يديك كتكون فيها زقه بالكبس. ندوزو المناشر ديالنا هكايا. ها نتوما الاخوان، نتوما الشركة دايرة اللمسة كيعرفوها staff ورا الواعرين هاد القضية هادي. ودابا غادي نقلو الجليده، المرحلة الاخيرة الاخوان. اللي عنده شي سؤال يقولوا لي في commentaire ولا يدوز عندي الخاص. اخوان بغيت نقول لكم واحد القضية، واحد السيد راه سولني على واحد المعلم يخدم معاه في الجزائر، اللي بغى راه يدوز عندي ال privé يعطيني النمرة، ولا كيعرف شي واحد في الجزائر نلاقي معاه مرحبا، يدوز عندي الخاص ولا لاقيهم معاهم ومرحبا، الله يسهل عليه. السيد اللي دوم معايا في الخاص راه كاين في الجزائر خاصو معلم. المهم دابا ندوزو للمرحلة الاخيرة، غادي نحيدو ال carreau ديال الشهده. خوت والله الا هاد الموديل هذا الا واعر، هاد الموديل هذا راه مسطي صراحة. الشهده رومي، هانتوما غتشوفوا بعينيكم الاخوان، موديل زوين صراحة. ها انتم الاخوان بالصحة والراحة. ما تنسوش الاخوان تقول لي كيجيكم الموديل، ضروري تقيموا من 1 حتى 10. راه الموديل هو هذا، راه الاخوان راه زوين. ها انتم الخدمة finition، الزغبه ما خارجاش ديال ال filasse.